Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, subhanallah. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. Subhanallah. سنة الله في الذين خلوا من قبل. Subhanallah. وكان أمر الله قدرا مقدورا. Subhanallah. क्या क्या الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. Subhanallah. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم Subhanallah. النبيين. क्या कहने ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Subhanallah. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. Subhanallah. يا أيها
أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان الله. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. سبحان الله. إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. क्या कहने